بصوا ايه بقى اللي محطوط، الله اعلم. يعملوا ايه في الطيور؟ انا مش فاهمه. انت بتصوري الحمام اللي عند الفندق؟ ليه؟ يا فندم بتصوريها ليه؟ لان انا واخده بالي من المنطقه دي، احنا جمعيه الزمالك وبنشوف ايه اللي محطوط. انت ايه اللي في مشكله ايه عندك؟ لا لا قولي. ايه؟ قولي عندك مشكله ايه؟ مش اجنبيه؟ انا مصريه. انا العمده هنا. فرصه سعيده. عايزين نفهم بقى ليه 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 هي دي شباب مصر؟ ليه بتعمل كده؟ انا عايزاك ترد عليا. ليه بتعمل كده؟ ليه بتعمل كده؟ ليه؟ ليه؟ ايه السبب ان انتوا غاويين ان انتوا تبوظوا حاجة حلوة في البلد؟ انتوا ليه بتعملوا كده؟ فين المدارس؟ ده ما فيش حد قال لكم في البيت الرحمة بالحيوان؟ نسيب العالم في حاله؟ ما سمعتوش عن مؤتمر التغير المناخي ولا اي حاجة في الدنيا؟ ليه الأذية؟